الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد: مسجد الحرام والمسجد الأقصى ومسجدي هذا. رئيس الحفل المبجل والضيوف الكرام والعلماء الأجلاء، إني أريد أن أتحدث أمامكم في هذه الحفلة المباركة الميمونة حول الموضوع المسجد الأقصى يناديكم. يا إخواني وزملائي، المسجد الأقصى بقعة مباركة، بقعة منورة، بقعة مشرفة، بقعة نيطت بها ذكريات نورانية، بقعة مربوط بها تاريخنا المشرف، بقعة أسرى بها حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعرج إلى رفيقه الأعلى. هذا هو المسجد الأقصى الذي بناه نبينا الجليل سليمان لعبادة الله وحده، وهو الكعبة الأولى التي توجه إليها المسلمون في عبادتهم وصلواتهم إلى أمد مديد. لكن يا إخواني، هذه البقعة التي احتل عليها الغاشمون الظالمون، احتل عليها الباغون الكافرون، احتل عليها الذين غضب الله عليهم من القردة الخاسئين. يا إخواني، الأرض المقدسة اليوم وبلدها العريق المجيد احتلت عليها إسرائيل غاشمة ظالمة، غاشمة جائرة، وإنها تبذل قصارى جهودها لهتك التقدس من المسجد الأقصى. إنها تؤامر مؤامرات خطرة لهدم الكعبة المقدسة الأولى، فتحفر حفرات عميقة حولها لتزلزل أركانها من أصلها، فتقيم فيها محافل الرقص والغناء، وتفتح أبوابها للعاريات الفاحشات. والحكومات المسلمة وحكماؤها وكبراؤها غافلون كل الغفلة، نائمون تمام النوم. فيا إخواني، هذا المسجد الأقصى وأرضه المقدسة تناديكم بأرفع صوتها، بل بأجهر صوتها، فيقول: أين العلماء الغيورون؟ أين الشبان المسلمون؟ أين حارس الحرم المقدس؟ أين أصحاب المحمديون؟ أين متبعو صلاح الدين الأيوبي الذين جاهدوا مجاهدة عظيمة، الذين ضحوا نفوسهم الغالية، الذين يتموا أولادهم وأرملوا نساءهم، الذين ثبتوا ولم يتزلزلوا، الذين تحرروا عن المادية وبلائها وزخارفها وخداعها ولم يتأثروا بزينتها وبريقها، الذين ولدوا لمقصد عظيم وهدف نبيل، وهو إعلاء كلمة الله شرقا وغربا ونشر الدين من أقصى العالم إلى أقصاه. وفي الأخير ندعو الله أن يوفقنا للمقابلة العظيمة والجهاد في سبيله لتعلو كلمته على المعمورة كلها ونسعد في الدارين، وما توفيقي إلا بالله.